بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي طلاب وطالبات الفصل الثالث في مادة علم اللغة 2. كنا قد توقفنا في المحاضرة السابقة عند جهود أبي الفتح عثمان ابن جني في الدراسات الصوتية. فجهود أبي الفتح عثمان بن جني بدأت في القرن الرابع الهجري، ودخلت الدراسة الصوتية مرحلة الاستقلال على يد عبقري العربية العلامة أبي الفتح ابن جني، حيث أفرد لها مؤلفا خاصا بها وجمعها فيه. هذا المؤلف هو سر صناعة الإعراب. هذا المؤلف لم يكتفي فيه بجمع آراء العلماء السابقين له في هذا المجال فقط، وإنما كانت له آراء وتوضيحات وشروح على النصوص التي كان يقتبسها من كتاب سيبويه. وهذا الكتاب اعتمد ابن جني في تحليله للقضايا التي درسها على التفسير الصوتي، وعده ركنا أساسيا في الاستدلال على أصالة الحرف أو إبداله من غيره في الإبدال اللغوي. وهذا هو الجانب الغالب فيه، بالإضافة إلى اعتماده على القياس اللغوي. وقد لخص بعض الباحثين مادة كتاب سر صناعة الإعراب في النقاط التالية: 1. حديثه عن الصوت والحرف والفرق بينهما واشتقاق كل منهما. 2. عدد حروف الهجائية وترتيبها واضطرادها. 3. وصف مخارج الحروف وهي الأصوات وصفا تشريحيا دقيقا. 4. بيان الصفات العامة للحروف وتقسيمها إلى أقسام مختلفة. 5. ما يعرض للصوت في بنية الكلمة من تغيير يؤدي إلى الإعلال أو الإبدال أو الإدغام أو النقل أو الحذف. 6. نظرية الفصاحة في اللفظ المفرد. وقد أجمل ذلك ابن جني في مقدمة كتابه فقال: وأذكر أحوال هذه الحروف في مخارجها ومدارجها وانقسام أصنافها وأحكام مجهورها ومهموسها وشديدها ورخوها وصحيحها ومعتلها وساكنها ومتحركها ومضغوطها ومنخفضها إلى غير ذلك من أحكامها وأجناسها. وأذكر فرق ما بين الحرف والحركة، وأين محل الحركة من الحرف، هل هي قبله أو معه أو بعده. وأذكر أيضا الحروف التي هي فروع متولدة عن الحركات كتفرع الحرف عن الحرف. وأذكر أيضا ما كان من الحروف في حال سكونه له مخرجا ما، فإذا حرك أقلقته الحركة وأزالته عن محله في حال سكونه. وفي أثناء حديث ابن جني عن الصوت نلاحظ إشارته إلى العلاقة بين علم الأصوات وعلم الموسيقى، عندما شبه بعضهم الحلق والفم بالناي، فإن الصوت يخرج فيه مستطيلا أملس ساذجا، كما يجري الصوت في الألف غفلا بغير صنعة. فإذا وضع الزامر أنامله على خروق الناي المنسوقة وراوح بين عمله اختلفت الأصوات، وسمع لكل خرق منها صوتا لا يشبه صاحبه.
فكذلك إذا قطع الصوت في الحلق والفم باعتماد على جهات مختلفة كان سبب استماعنا هذه الأصوات المختلفة. ونظير ذلك أيضا وتر العود، فإن الضارب إذا ضربه هو مرسل سمعت له صوتا، فإن حصر آخر الوتر ببعض أصابع يسراه أدى صوتا آخر، فإن أدناها قليلا سمعت غير الاثنين. ثم كذلك كلما أدنى إصبعه من أول الوتر تشكلت لك أصداء مختلفة، إلا أن الصوت الذي يؤديه الوتر غفلا غير محصور تجده بالإضافة إلى ما أداه وهو مضغوط محصور أملس مهتز، ويختلف ذلك بقدر قوة الوتر وصلابته وضغطه ورخاوته. فالوتر في هذا التمثيل كالحلق، والخفقة بالمضراب عليه كأول الصوت من أقصى الحلق، وجريان الصوت فيه غفلا غير محصور كجريان الصوت في الألف الساكنة، وما يعترضه من الضغط والحصر بالأصابع الذي يعرض للصوت في مخارج الحروف من المقاطع، واختلاف الأصوات هناك كاختلافها هنا، وإنما أردنا بهذا التمثيل الإصابة والتقريب. بعد ذلك يعد كتاب ابن جني هذا كما قال أحد الباحثين المصدر الوافي لمن يريد الوصول إلى معرفة حقيقة التفكير الصوتي وأبعاده عند العرب، لأنه كتب فيه عن الأصوات أعظم ما كتبه علماء العربية، واستفاد منه علماء اللغة المحدثون من الغربيين أيما استفاد، كما أنه توصل منذ ما يزيد عن 1000 عام إلى ما يتوصل إليه علماء الأصوات إلا في عصرنا هذا. وإن شاء الله تكون لنا محاضرة أخرى عن جهود أبي الحسن ابن سينا في المحاضرة التالية إن شاء الله. وأشكركم لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.